السلام عليكم متابعينا الكرام، حياكم الله، اهلا وسهلا بكم. يا هلا ومية هلا، يا هلا بريم الفلا. اصدقائي ومتابعيني الكرام، اليوم جايب لكم عرض الدواسات الخطير من طيبة مول. اليوم العواصف والاعاصير مشتغلة بالتخفيضات. كل 3 قطع من هاي الدواسات الجميلة صارت ب1000 دينار، وايضا موجودة بكميات كبيرة وتدللون. دواسة وجهين carpet، حتى الماي ما يأثر بيها. بعد مو بس هاي 3 ب1000، لا، جايبين لكم هذه الدواسات الجميلة اللي هي دواسات الحمام الشفافة. طبعا واحد راح يسأل ويقول: ابو ياسر، شنو هاي الدواسات؟ هاي الدواسات من الخلف مالتها بيها لاصق، شلون لاصق الجام. هذا من تحطها على القاع اللي هي السيراميك راح تلزق، بعد ما تلزق بعد ما تتحرك. زين، وبيها style حلو اللي هي السلحفات وهذا الدولفين الرائع، وسعرها مناسب جدا، 2000 دينار فقط. اي نعم، مثل ما سمعت، 2000 دينار هاي الدواسه الشفافه للحمام. وطبعا الشيء المهم انه السطح مالتها يعني بكرات اشبه بالكرات، خشن، يعني ما يزلق. زين، هذا واحد، هاي الدواسه هذا شكلها اللي هي bath mat، اللي هي دواسات الحمام. بعد راح تقول ايش عندك بعد؟ جايب لك بويه هذه الدواسات الجميلة اللي بها ايضا طبقه من الاسفنج مريحه للسيقان، تنحط بباب الغرف على السجاده في شكل حلو. زين، وبالوان هواية ويلائم كل الاذواق، خرافي، يعني فد شيء كلش حلو. سعره 2000 دينار. هاي الالوان وهذه الدواسات بسعر 2000 دينار، جوزي، بيجي، شو تريد، رصاصي، وردي، ابيض، حتى اسود، حتى اخضر. من ال 2000 دينار للدواسه ب 3000 دينار اللي هي اشبه بالجلد. هذه الدواسه اشبه بالجلد وسعرها 3000 دينار. هذا ال style الحلو، زين، كانما رسالة قديمة مال زمن الجاهليه. بها الوان وسعرها 3000 دينار، بها ثلاث الوان، هذا والاخضر والرصاص. عندي بعد من 3000 لل 4000 دينار. هذه مو بس دواسه، شوف، هذه مو بس دواسه، بها عدة استفادة. أولا بها سماكة وبها نسبة من المطاطية، شوفوا اصبع ايش قد غائر بها. هذه ترهم للي عندهم مثلا اللي يريد يصلي وعنده آلام بالمفاصل. زين، آلام بالمفاصل. أنا حتى سألت، قوية، يعني تعتبر كأنما أنت سجادة. هاي إلك اللي يعانون من آلام المفاصل، اللي عنده آثار مثلا روماتيزم وغيرها ويعاني. هذه السجادة هي مو بس دواسة، أشبه بالسجادة، ونفس الوقت حجمها تقريبا متر وعرضها 60. زين، وسعرها مناسب ب 4000 دينار، 4000 دينار. بعد شنو استخدامات؟ دواسه هماتين، ونفس الوقت اللي يلعبون تمارين رياضية داخل البيت، وخاصة السيدات. شايفين هاي القطع اللي يحطوها بالتلفزيون؟ هذه لانه بها نسبه من المطاطيه ما تاذي الظهر من اثناء ممارسة التمارين الرياضيه. ممكن تكون ايضا تستخدمها على قفاها، فد شيء كلش بنسبة من المطاطيه عالية ومريحه. سعرها 4000 دينار. مو بس هذا اللون، بها اسود وبها هذا اللون البني وبها ازرق وبها بعد الوان موجوده، وسعرها 4000 دينار فقط، وتدللون علينا دلال. عمي تخفيضات، صدق تخفيضات. هاي جايكم ال carpet، هذا هو دواسه وهو carpet بطبقتين مبطن، سعره 7500 دينار. طبعا هذه متر ومتر و30، متر و30 في متر، يعني تقريبا متر و30 في متر، يعني متر وشويه، متر ونص، وسعرها 7500 دينار. ترهم بباب الغرفه، بباب الاستقبال، حجمها كلش كبير، تمتص كميات من الماي، تتحمل الوسخ، وسعرها 7500 دينار. لا ترحون بعيد، هواي عندنا معروضات، وعندي من 7:30 الى اخر المعروضات اللي هو هذه خلينا نقول احنا زوليه صغيره، او خلينا نقول احنا شو نسميه؟ شو يسموه؟ دواسه وردتين. دواسه، بس هي اشبه بالزوليه، يعني دواسه فد شيء على شكل وردتين، style حلو. سعرها كان 25، سويناها ب 20000 دينار، 20000 دينار، الوردتين ب 20، وتدللون علينا لان انتم ورود. دائما من طيبة مول هناك التخفيضات. لا تنسون المشاركة والاعجاب بالصفحه. الى اللقاء، اودعناكم.